معناها نتابع. المحاضرة الماضية والقبلها حكينا عن الداتا ديكشنري. المحاضرة الماضية بالذات ركزنا على كيف بدنا نمشي بعض الملاحظات على بناء الدي اف دي. بعدين حكينا كنا عم نحكي على كيف نحن بإمكاننا نحط مواصفات عناصر البيانات. ففي عندي داتا اليمنت كاركترستيك. شفنا انه بالداتا ديكشنري ممكن اوصف الاليمنتس، كل عنصر من العناصر بدي احط له توصيف. شلون احط له توصيف؟ احكي ايش نوع هالبيانات هي، تفصيلات كيف لازم تدخل هالبيانات هي، مثل بقول انه التاريخ لازم يدخل بهالطريقه او بهالطريقه او بهالطريقه. بحكي شلون اشكال الادخال الاخراج، اذا كان عندي معدل طالب انه هذا الطالب لازم احط مثلا علامتين قبل الفاصله وعلامتين بعد الفاصله في بعض الدول. بعدين ممكن نحكي على معايير تحقق، يعني لازم ممكن احط بعض القواعد حتى تكون القيم بداخلها صحيحه. بالمخطط ما بينهم هذا، بس وين بينوا معي؟ هيبين مثل ما قلنا المخططات هي لمين بدي اعطيها؟ يلي بده يصمم بالضبط. فهذا لما ما بعطيه تفصيلات تكون احسن. المخطط ما راح يشوف فيه بفهمه، لكن تفصيلات مين بيعرفها من الداتا ديكشنري. فمنا معايير تحقق. مثل ايش معايير تحقق؟ ايش رايكم؟ ايما تكون يعني قيمه حقل الماء صحيحه، يعني لازم بقدر اقول له انه لازم يكون مثلا عندي بسجل حقلين، تاريخ الميلاد شخص وتاريخ التسجيل. فلازم ممكن احط شرط انه هذا بده يسجل بالجامعه لازم يكون تاريخ ميلاده قبل 18 سنه على الاقل من ايش؟ من تاريخ التسجيل، يعني عمره اقل شيء 18 سنه. ممكن احط هيك شيء. فهي حسب معايير تبعيتي. اذا انا بقبل لون هدول فبحط اصغر عمر مقبول. يعني ايمت اصغر عمر مقبول عندي انا ايش هو؟ نعم. هلا اذا في عندي دائما الداتا بيس فيها استثناء، يا بجي بسوي له معالجه خاصه لحاله هذا الطالب، يا اما بغير بالقوانين تبعت الداتا بيس، يا بسوي له هو معالجه خاصه، يا بغير الداتا بيس نفسها انه بسمح للمدير انه في ظرف ما يقدر يدخل قيمه ولو كانت اقل من 18. بده بقول بدها موافقه المدير مثلا، بتدخل من قبل فلان. يعني الموظف العادي بقول مثلا الموظف العادي بدخل له 18 سنه، اما عميد الكليه بدخل العمر اللي بده اياه. ايوه، هي مشان الاستثناءات. يعني ممكن دائما اعطي شويه شغلات هي بخلي اشخاص معينين يقوموا فيه. في شيء اسمه ديفولت فاليو. ايش يعني ديفولت فاليو؟ قيمه افتراضيه. هلا الداتا كثير من الداتا بيز وقت انا بحط الحقل لحاله مثلا بياخذ، يعني مثلا اذا كنت عندي تيجر فبياخذ قيمه صفر مثلا. هلا ممكن انا احدد هالقيمه، يعني مثلا انا عم بسجل موظفين او طلاب فمباشره بخلي اذا ما تعبت الجنسيه يتحط عربي سوري. مثل الطلاب عم يدخلوا على الكليه العمر التلقائي شقد حطوا 18. هلا اذا واحد اكثر من 18 هذاك الوقت بيجي بعد لهيك بريح الموظف بالملء ومخفف عليه كتابه. هلا هي عمليه الادخال والاخراج كثير مهمه. يعني في كثير ناس بتسوي داتا بيز كويسه، لكن الاتصال مع بده يستخدم تلاقيه ما كويس، بعذبه. فبقول ايش بدي استفيد انا من هالداتا بيز؟ يعني كثير مهم. الناس تحكم عاده على البرامج من خلال شكلها، فالشكل كثير مهم كمان. انه الواحد بعد ما يسوي مضمون كويس يسوي كمان شكل جيد. مثل ما حكينا مثلا انه بامكاني لما بدي اخصص الحقول ادرس الشيء الانسب الي. فاذا بدي اسوي مثلا اسماء دول العالم، او عندي شيء بدي اعبي في عدد دول العالم، هذا بكفيني بايت لبايتين عشان اعبي كل دول العالم. عندي 180 دوله تقريبا بالعالم، كل بايت بيساوي 256 حاله مختلفه. فال 180 بكفي بايت وحده. اذا انا حطيت بايتين معناتها انا عم بهدر. فممكن الواحد يفكر بشويه شغلات هي بسيطه، بس خصوصي لما بيكون داتا بيز هائله. يعني تصوروا في هلا نحن عندنا داتا بيز موحده بسوريا مشان السجل
المدني. طيب تصوروا انه واحد اللي مساوي مثلا اللي مساويه حاجز ده اسم الشخص 100 حرف ولا كلمته 100 حرف، معناتها ممكن هي تسبب هدر. صحيح يعني بعدين طرق للضغط وما ضغط، بس من الناحيه الاساسيه في التصميم غلط. طيب شلون بده يصمم؟ بده يصمم، بده يحلل النظام، بده يعرف قد عدد الاشخاص اللي بشكل عام كم حرف بيكفيني اكتب اسمه للشخص. بيكفيني مثلا احنا عندنا وصيه 10 احرف، خلص بحط 10 احرف. هلا اذا فيه اسمه زياده ايش بسوي انا؟ ممكن في حقل الملاحظات اضيف، بكتب انه تفصيلات عن، بس انا بدي اسوي الاسلوب بحيث يمشي مع العدد اكثر من 95% من الناس. اذا بمشي ولو كان مختصر شوي بمشي الحال. ومثل ما قلنا المره الماضيه في اشياء تختصر في اشياء لا تختصر. الايميل قلنا مثلا لا يمكن اختصاره، فانا بدي اراعي انه بدي احط حق الايميل انه يراعي انه اقدر استوعب فيه اكبر عدد ممكن من ايش؟ من الايميلات، من الاحرف. لمين؟ للاسم؟ للايميل مثلا هون نحن بنعرف اكبر سيرفر ايميل مين. هلا في عندي هات ميل مو هيك؟ وفي عندي جيميل وعندي ياهو وعندي، فبسوي احصاء. انا بسوي احصاء بالعالم ايش الناس عم تستخدم الايميلات، اخذته. طيب واطول اسم ممكن عم يتم استخدامه؟ يعني هلا جيميل مثلا بقبل اذا واحد سوى ايميله فيه 100 حرف؟ ما بعرف، بس انا ما بتصور. اذا ما بيعرف كل شيء الواحد، فبيشوف بيسوي احصائيه ل 100 شخص 200 شخص 1000 شخص موجودين، بياخذ له الايميلات وبيحط. شفت علي شلون؟ بحيث انه معناتها اذا انا اخذت كل الناس استوعب كل الناس الموجودين بالكليه، معناتها على الغالب هذا راح يمشي لكل شيء. راح يجي مره استثناء هذاك وقت بيجي الاستثناء بنحط مثلا نحط الملاحظات للتعامل مع الاستثناءات. مثل ما شفنا في عندي عده انواع كمان للمعطيات ممكن احطها بالديكشنري. طبعا في شغله حلوه، في برامج هي بتمكنني بشكل سهل اسوي ديكشنري. يعني لما ما تقول الحقل لحاله بقول لي هذا الحقل وبكتب لي نوعه، انا بقول له يا صح يا غلط. فبيساعدني كثير في كتاب ديكشنري وحفظ الديكشنري وبربط المخططات مع الديكشنري. هي شغله كثير رائعه. يعني هلا في عندنا لما بجوز نحكي بعد اليوم او بكره عن الMDA موديل دريفن اركتكتشر، بتلاقي انت بتثبت تصممي مخططات وبتزيدي عليها معلومات شوي شوي، تقوم الكود البرمجي بيطلع لحاله ما تكفي فيه. يعني مثلا هلا انا اذا قلت لك اذا قلنا انه نحن هذا الحقل الفلاني هو عباره عن تاريخ، خلص ما في داعي بعدين اكتب برنامج لحاله بيتولد برنامج انه هذا. يعني انا سويت جدول، هالجدول فيه كذا وكذا وكذا، فهذا حاله بصير كلاس، وهالكلاس فيه الحقل الفلاني من نوع انتيجر، الحقل الفلاني من نوع ديت، الحقل الفلاني من نوع سترينج الى اخره. فبتولد كود تلقائي ما في داعي اعذب حالي فيه. هلا مثل ما شفنا في عندي انواع معقده بنستخدم احيانا ما ضروري بس في الكمبيوتر البي سي. في انواع خاصه بالكمبيوتر تبع البي سي، في انواع بالكمبيوترات الاخرى بي سي فورمات such as currency number or scientific depend on how the data will be used. هون عم بشرح بعض الانواع ايش المقصود فيهم. مثلا ممكن الواحد يحطهم بالديكشنري. البيت مثل ما بنعرف، كاركتر بنعرفه، فار كاركتر، هدول والتكست هدول كلهم انواع. ممتاز ماشي. على كل حال نحن نحن ما ضروري ندخل في التفصيل، لكن لازم نعرف انه هدول موجود. ونفس الشيء الرموز المستخدمه بالاشكال شلون لحتى اعبر بشكل سريع انه هذا الحقل لازم يكون من نوع كذا. مثل ما حكينا المره الماضيه، اذا حطيت اكس مقصود فيها may enter or display print any character، ممكن هي معناتها يحل محلها اي حرف او رقم. يعني شلون؟ اذا بدنا نعرف نمره السياره نحكي عنها، ونمره السياره فيها تكون فيها 6 ارقام، فلازم نحطهم 9 6 مرات. لازم نحط 9 كم مره؟ 6 مرات، لان 9 بتدل على الارقام. بينما مكتوب جنب اسم المحافظه واسم المحافظه مكون اقصى شيء من 5 احرف، فبحط ممكن احط مثلا شو ممكن احط؟ او 9 ارقام ما بصير احرف.
ايوه لا يعني بين قوسين يعني قصدك؟ هلا مدينة حلب مثلا ممكن احط اكس اكس اكس، يعني الاكس ممكن تكون للرقم او فهمت علي شلون؟ اذا عندي اقصى ارقام مدينة في سوريا كم حرف؟ اين هي في رايكم؟ هي مندونة طرطوس مثلا طرطوس، لا يمكن في اكثر. ال ح س ك 6 ل ذي مظبوط قي هي 8 ايش كمان؟ دير زور دير فراغ ال او 9. فممكن نحن نرجع نسوي احصاء نتاكد، بس والله اعلم هي 9. هلا 9 معناتها انا ممكن يكون احط اكس 9 مرات، معناتها بعرف انه هذا الحقل الكافي لكل الاسماء المدن السوريه اللي تعبر عن نمره السياره. صح ممكن رقم، اذا في شيء بياخذ بس كاركتر شايف علي شلون؟ بحطه. الزد ديسبلاي ليدنج زيروز ار سبيسز، هي بتحط شو اسمه، بتحط بالفراغات تحط سبيس زيرو. لا نحن عم نحط شلون؟ نحن لما بنكتب مثلا في هون حوالين قلم لا فممكن يجي الرقم يحل محله يصير 15 مثلا، هذا ممكن يحل محله، بس هي ما تصير يحل محله 15، ممكن يحل 115 ايه، ممكن يحل 015 ايه. ليش؟ لانه تركت الفاضل مع اليسار مع بسط عم بيصفر. المهم هدول اذا بدكم انتم الامثله بتحفظون اكثر. من الافضل دائما نحط حقل للملاحظات، كمان دائما نحط حقل للملاحظات، لان دائما ممكن نعرف كل شيء قد نتنبأ بكل المعلومات عن الشغلات اللي عم نشرحها. هلا مثل ما بنعرف مخازن المعطيات نفس الشيء، فنحن مشان نعرف ايش في جوات المخزن ونعرف اذا المعلومات اللي عم تحتها صح ولا المعلومات اللي عم تطلع صح، لازم الافضل نسوي له توصيف كمان بالداتا ديكشنري، يعني كل شيء عم يتخزن فيه. فنحن عم نحلل مثلا، سويت عمليه لاشوف انه ناتج عن ممكن يتخزن بهالمخزن ولا لا، بروح على الداتا ديكشنري تبعه بشوف انه هذا ممكن احط فيه الكلام لا. ايش ممكن احط بالداتا ستور؟ بحط اي دي له، بحط له اسم، بحط له الياس. ايش معنى الياس؟ اسماء بديله. شلون يعني اسماء بديله؟ يعني مثلا هلا هذا انا عندي داتا بيز عم يتعامل مع قسم شؤون الطلاب، كويس؟ شؤون الطلاب عم يخزن بهالقسم، عم يخزن اسماء الطلاب، فبالنسبه له اسمه اسماء
الثاني صار امتحانات عم ياخذ من نفس القسم بس عم يسميها مستجدون. هذول الطلاب اول سنه. لاحظ هو مكتوب مستجدون، هو مكتوب اسماء الطلاب، هذا غلط او صح؟ لا، على اذا كنت انا الداتا بيز او الداتا ستور بالنسبه للامتحانات بنسميها مستجدون، معلش بس المهم يكون نفس المحتوى. فلذلك لما بعرف الداتا بيز بعمل مخزنين، مخزن واحد الداتا ديكشنري بخزن مخزن واحد يعني. بس هذا ممكن يكون له اسماء بديله، اسمه الاساسي اسماء الطلاب، لكن اسماء بديله ممكن يكون اسماء مثلا المستجدون، الراسبون، الناجحون الى اخره. ممكن كمان نوصفه بالداتا ديكشنري وممكن نحط ايش في جواته معلومات، هل هي مخزنه يدويا ولا مخزنه بشكل حوسبي؟ فايل فورمات، هل هو في قاعده معطيات او ملف نص عادي او الى اخره، شكل الملف. ممكن احط فيه شغلات من الشغلات المهمه اللي ممكن ما تنحط، اللي ما بنشوفها بالدي اف دي، يلي هي حجمه لهالداتا ستور. حجمه هلا نحن قلنا الداتا ستور بعد ساعه ما بعرف من الدي اف دي. هون بقول انه هذا يجب ان يتسع ل 100,000 طالب، لمليون طالب. بسوي دراسه وبشوف انه هذا مثلا انا عم بسوي لجامعه، عم بسوي داتا بيز، هي بدها تقدم لي لمده 25 سنه تقدم، فبشوف الاحصائيات ايش قد بدي انا لازم يكون حجم. وممكن احط معدل الزياده عليه، يعني ممكن اقول كل سنه عم بيجيني 10,000 طالب، فهذا لازم يزيده مقدار 10,000 كل سنه. The file or data set name، ممكن احط الاسم الحقيقي. هلا هو كداتا ستور اسمه الطلاب، بس بجوز هو هذا الطلاب ضمن الكمبيوتر نسميه الملف نسميه ST104 ضمن الكمبيوتر، بحيث يطلع معلومات ضمن الملف ابشير اسم الملف. بجوز اسماء الطلاب انا بخزنهم باضابير، مسميهم هالأضابير مسميهم ارشيف شؤون الطلاب، فبقول هذا اسمه في الواقع ارشيف شؤون الطلاب. ماشي الحال؟ بعدها ممكن يكون في له اسم بالتحليل وله موقع حقيقي عم تخزن فيه. بنية المخزن يجب ان تكون معرفه مسبقا في المعجم. هلا ايش مقصود بنية المخزن؟ البنية ايش مقصود بنية المخزن؟ شو الشغلات اللي بنحط قلبه؟ انه بجوز بتنحط قلبه ورقه، هالورقه فيها حقل للاسم، حقل للعنوان، حقل لتاريخ الميلاد، كل وحده المعرفه بشكل. هلا هي البنيه لازم اكون معرفه مسبقا وين انا بداتا ديكشنري. لازم اعرف شيء اسمه بنيه الطالب. بعدين المخزن بقول المخزن فيه معلومات من نوع بنيه الطالب. شوف شلون هيك شوي شوي ايش بصير؟ الواحد وهو عم يصمم بسبب كل قطعه لحالها، بعدين بتتجمع القطعه لحالها شوي شوي. ولازم احط كمان معناتها بنية المخزن يجب ان احط البرايمري سكندري كيز، المفاتيح الرئيسيه والثانويه. نحن بجوز لما حطينا ووصلنا نقول انه بدنا نسوي داتا بيز وهذا مفتاح اساسي لهالحقول هي، وهذا مفتاح ثانوي، فبقول ان حقول اساسي وانها هي حقول ثانويه، كمان لازم يكون في عندي مجال للتعليقات. مثال، هذا هو المثال بسيط كلياتكم شايفينه. ممكن اطلع اوراق موحده لكل الناس اللي بتشتغل انا عندي لحتى يعرفوا الداتا ديكشنري بشكل هذا مثلا، يعني له اي دي، description for النيم، الالياس، description، فايل فورمات الى اخره، نفس المعلومات السابقه. طيب سؤال صغير، ايمت برايكم الداتا ديكشنري مثله بعد ما خلص كل شيء؟ بعد ما خلص مخططات اللي قبل؟ نعم نعم. مظبوط. فهو حسب كل واحد له استراتيجيته. هلا على الغالب اذا كانت مؤسسه صغيره عندي فممكن بسوي مقابلات، بخلص برسم مخططات وبسوي داتا ديكشنري. بس اذا كان عندي مؤسسه ضخمه جدا فاكيد ما راح تضل المعلومات موجوده في بالي لوقت ما اخلص تحليل كل النظام. فممكن ايش اسوي انا؟ بحلل برسم مخطط، وايش بسوي؟ بسوي جزء من الداتا ديكشنري، برجع بروح على مخطط ثاني بوسع الداتا ديكشنري بعمقه. جزء بالداتا ديكشنري الاول ما كتبت، ما بعرف كل المعلومات اللي فيه،
لو وقت ما قابلت موظف ثاني ضفت شويه معلومات، موظف ثالث ضفت شويه معلومات، حسنت المعلومات اللي فيه. وقت ما اخلص تحليل كل شيء حتى يخلص معي الداتا ديكشنري. يمكن اعتماد منهجيه البناء من الاعلى من الاعلى الى الاسفل. ايش معناتها من الاعلى الى الاسفل؟ من المهام الكبيره للمهام الصغيره. هذا المقصود. فممكن انا ابدا الدكشنري من الشغلات العامه وابدا شوي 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 اخصصها. ابدا افصل فيه شوي شوي. هون عندنا مثال اذا بدكم تطلعوا لحالكم عن داتا ديكشنري. هون في عندي عم لك عندي هذا المخطط فيه معلومات عم تجي. في عندي شيء اسمه امبلوي ماستر عم بيعطي معلومات اسمها امبلوي ريبورت سجل للموظف، عم بيعطي عمليه اسمها بروديوس امبلوي بيجك. فبجي هون بشوف اول شيء عرفنا الامبلوي ريبورت. الامبلوي ريبورت كلها معلومات عم تنتقل. فاول شيء عرفتها. ليش؟ لاني اذا عرفتها بقدر بعدين بعرف الداتا ستور. اذا عرفت اين هي ببدا بعرف الداتا ستور، بعرف نوع المعطيات، لا بعرف نوع المعطيات عم تطلع منه، بعدين بقدر بستند الى تعريفه له. فلذلك هلا عندي امبلوي ريكورد. بعدين في عندي هون تايم فايل ريكورد. هاي تايم فايل ريكورد. فيه امبلوي نمبر، امبلوي نيم، اور سورس. بعدها فيه قد الواحد اشتغل. امبلوي باي تشيك، هذا هو المعطيه للامبلوي، هي ناتج العمليه. في امبلوي نمبر، رقم الامبلوي، امبلوي نيم، ادريس، كارنت باي اماونت، يير دو ديت، فيجرز. بعدين عندي ويج انفورميشن، ريت اوف باي، نمبر الى اخره. في عندي مجموعه من المعلومات ممكن تساعدني في تنفيذ العمليه. وفي عندي مجموعه من المعلومات توصف لي الدخل، وفي عندي مجموعه من المعلومات توصف لي الخرج. في رسم خطوات ممكن اذا بيساعدنا هذا ممكن. هلا في انواع معقده ثانيه من المخططات رح نحكي عنها لاحقا. اناليزنج انبوت اند اوتبوت، تحليل الدخل والخرج تبع النظام. مثل ما شفنا النظام في له دائما بالاخير في دخل وفي خرج، صح؟ فهون الدخل والخرج ممكن كمان اوصفهم بالداتا ديكشنري. فبحط كمان اسم وصفي للدخل او الخرج في المخطط. اذا كان مخطط منطقي بنصف المعطيات بيجي نحدد صيغه هالمعطيات. هي ايش نقصد بهالكلام؟ يعني معلومه ممكن تكون عامه، يعني يكون مخطط منطقي بحط معلومه بشكل عام. مثل ما قلنا لما بجيب واحد بيعطي معلومات شخصيه، ما بقول بيعطي اسم من خلال 5 خانات الى اخره، لا. مسؤول الاتصال مع المستخدم، هل استشير المستخدم، هل علق، ما هي ملاحظاته، هل قبله الى اخره. لازم دائما نشوف بعد ما نحطه نروح نستشير المستخدم. شوف هل تم سؤاله بالاول انه والله ايش المعلومات؟ يعني الدخل والخرج معناتها هذا نحن عم نبني نظام معلوماتي، انه هذا الاتصال مع المستخدمين الخارجيين. فبروح بعد ما اسوي تحقيقات بسال الناس عم تستخدم النظام، هل هذا الشيء اللي عم تستخدموه بالضبط؟ هي المعلومات اللي عم تبعتوها، هي المعلومات اللي عم تاخذوها الى اخره. وبحط كل معلومه بتاكد منها، بقول لي الموظف مضبوط هذا كلامك صح، بحط عليها لازم انه هذا الكلام اشاره انه هذا تم التاكد منه. لازم اتاكد هل المعطيات هي دخل ام خرج. لازم اتاكد من شكل الدخل او الخرج. شلون يعني الشكل؟ الشكل ممكن يكون تقرير او شاشه او صوت. ايش مقصود بالتقرير؟ شيء ورقي يعني. الشاشه شاشه كمبيوتر. الصوت معلومه صوت. هي سجلناه، بس اذا الناتج عم يعطي صوت، يعني مثلا اذا نظام المعطيات اللي عندي عم يعطيني عم بطلب منه معلومه معينه، فهو عم يقول لي ناجح، وبيعطيني بقول لي بقول له اسم فلان، بقول لي ناجح مبروك. ما فيها شيء، هذا خرج صوتي مهم. هذا المقصود بالخرج.
عندك فكره اخرى؟ نعم، في ناس تتحسس من الموضوع. مو بس هيك، انا بعرف زملائنا بيجي يكون بده يعطي محاضره بسجله مثلا بيكون عطاه بيختلف، لان هو عم يسجل لحاله مو ناهي، فما بعرف لما واحد حاجه. نعم طبعا. اي الله يرحمه. كمان بقى هون الشغله النفسيه كثير بتلعب دور. ترتيب وتسلسل المعطيات على الشاشه او التقرير. هل صار احصاء دوائر عامله؟ هي كلها شغلات تفصيليه. ترتيب اظهار المعلومات، انا عندي معلومات بدي اطالع، انا بطالع رول من رواتب الموظفين، هذا ليش لازم احط اول شيء اسم الموظف وعلى يساره تاريخ ميلاده وعلى يساره الساعات اللي داوم وعلى يساره الراتب، كيف بدها تطلع المعلومات، شكل هالمعلومات، تفصيلات تبعتها. احيانا تطلع معلومات على شكل شاشه ايه وبتقول لي لازم تطلع نتيجه احصاء، مضبوط، بس في تفصيلات اكثر انه هل نتيجه الشاشه رح تطلع دوائر ولا رح تطلع اعمده ولا كيف رح تطلع هاي. قائمة العناصر الواجب التعامل مع هالاسماء والاطوال وهي اساسيه او مشتقه ومعايير التحرير والترابط بين عناصر الاظهار. يعني معناتها نحن يا جماعه في غير تحليل الداتابيز نفسها، في غير تحليل المخططات، في عندي تحليل خاص للدخل والخرج. شلون يعني؟ يعني ممكن صحيح انا ممكن بالداتابيز تبعتي يكون اسم المدينه مخصص لها 15 حرف، لكن بالاظهار عندي ما بدي مساحه كبيره، فممكن اخصصها بس 15 حرف مثلا، وهي بتطلع عندي بدها تحديد بحركه بالماوس حتى اشوف كل اسم المدينه. هذا خيار الاظهار، لازم اعرف ايش بده الموظف اللي عندي، هل هو المعلومات اللي عنده كثير مهم، مثلا موظف السجل المدني، هل كثير مهتم هو باسم المدينه ولا مهتم؟ اذا مهتم باسم المدينه مثلا بسميه عريضه، اذا ما مهتم باسم المدينه بسميها ضيقه، ولو كان في الداتابيز عريضه. يعني خيار اظهار واخراج مستقل عن بالضبط عن التخزين، عن كيف المعلومات مخزنه. وهل هي المعلومات اساسيه او مشتقه؟ ايش مقصود المعلومات الاساسيه والمشتقه بصراحه؟ ايوه مظبوط، معناتها لازم اذكر المعلومات، هي المعلومات الاساس مخزنه ولا هي المعلومات عباره عن بالضبط تحتاج الى حسابات لاخراجها. ومعايير التحرير اذا كريتيريا مثل ما قلنا، معايير التحرير يعني شلون بدي اسوي حرف كبير حرف صغير ملون، مجال الحقل الى اخره. والترابط بين عناصر الاظهار، يعني ممكن احيانا في اجزاء من عناصر الاظهار تعتمد على بعضها. يعني مثلا بشكل عام احنا بالكليه في عندنا بالسنه الاولى 5 اقسام، كويس؟ هلا في كليات ثانيه بالسنه الاولى عام، بالسنه الثانيه عام، السنه الثالثه ببدا الاختصاص. فممكن انا الطالب في شاشه مكتوب عليها ايش الاختصاص، بس هي الشاشه ما بتفتح الا اذا كان طالب سنه ثالثه فما بفتح، اما اذا كان طالب سنه ثانيه ما بتفتح لنا او ما بتفتح الحقل الجدول. معناتها هو المعلومات تبع الاخراج مرتبطه في بعضها، معناتها لازم احدد انا ايش المعلومات اللي هي مرتبطه في بعضها اثناء التحليل. هلا مثال هون، طبعا مثلا الامثله كلها هي ما هي امثله يعني هي جداول قابله للاخذ والرد، ما هي شيء ستاندرد ممكن نعدل عليها حسب الشيء اللي بيوافقنا. مثلا هو تحليل الدخل والخرج. عندي عنصر الدخل والخرج اسمه كاستمر بيلينج ستيتمنت. يوزر كونتاكت سوزان هاند، مين الشخص اللي بالضبط اللي تواصلنا معه مشان هالشغله هي؟ هو فلان. فايل تايب ايش هو هذا؟ دخل ولا خرج؟ لا خرج. شو فورمات
فايل فورمات ايش الشكل؟ هو ريبورت مثل ما قلنا شكل ورقي. سيكونسينج اليمنت اندترمايند، ما بنعرف، مو مقرر لسه، ما حددنا لحد الان. يعني ممكن واحد يقول لك انا ما بفرق معي شاشه او هذا مبدئيا ما بيختلف. ايش فيه عناصر هذا؟ هلا هون فيه current date التاريخ الحالي، links 6 طوله، edit criteria system supplied هذا مزود من قبل النظام. بعدين وهكذا. هلا في عندي customer number، عندي customer first name، customer last name، customer middle initial، street الى اخره. ايش هاي البي والدي؟ ذكروا؟ بيزد ولا ديرايف؟ يعني وحده مشتقه ولا اساسيه؟ هلا مثل هون اوردر نمبر مثلا مشتق، في كثير اشياء مشتقه. هلا المعلومات لما مبنيه ممكن يكون لها طبيعه احيانا ثابته او نصف ثابته، سيمي بيرمننت، او ممكن نقول تمبرري مؤقته. مثل ما قلنا في معلومات خاصه سجلات الطلاب بشكل دائم، في السجلات اللي بيوقع عليها العميد مثلا هيكون سجلات مؤقته. عندما يتم انشاء مخزن المعطيات من اجل توليد شاشه او تقرير فقط، فتتم الاشاره انه يوزر فيوز. هلا من الشغلات المهمه جدا تعرفوا بالداتابيز هي الفيوز. الفيوز شلون داتابيز بده يشوفها اليوزرز، ففي شيء يعني اسمه يوزر فيوز. using the data dictionary. هلا ايمتى تكون داتا ديكشنري عندي ممتاز؟ لما بقدر بصممه استفيد منه عدد كبير من التطبيقات. كل ما كان اعم، كل ما كان ممكن اوصفه في عدد اكبر من التطبيقات، كل ما كان افضل. فدائما لازم افكر وانا عم بشتغل داتا ديكشنري ما بس في التطبيق الحالي، افكر انه هذا قد استفيد منه انا في التطبيقات اللاحقه، فلذلك الاسماء باخذها عامه اكثر. يمكن ان تستخدم من اجل معناتها الداتا ديكشنري من اجل بناء التقارير والشاشات والفورمز. ايش هن الفورمز؟ بالضبط، هن اشياء بنحطهم ضمن الواجهات مشان المواقع، مشان ناخذ معلومات. يمكن نستخدمه تلاحظوا من اجل توليد اللغه البرمجيه، لما نكون مسوينه مضبوط وعندي المخططات مضبوطه فممكن تتولد اللغه البرمجيه عندي بشكل آلي. تحليل تصميم نظام وكشف التدفقات والمناطق التي يحتاج الى توضيح. نسوي بريك 5 دقائق. معناها من الاشياء المهمه مثل ما حكينا هي تحليل مثلا الدخل والخرج، واخذنا عليه مثال. بعدين شفنا انه ممكن من خلال الداتا ديكشنري نشوف نبني التقارير والشاشات والفورمز، ممكن نولد اللغه البرمجيه اللي بتنفذ لي الكود، ممكن تساعدني في تحليل تصميم النظام وكشف بعض المناطق اللي بحاجه لتوضيح. الحين وانا عم بكتب الداتا ديكشنري بقول لي طيب هي شلون بدها تصير؟ هذا ايش طبيعه هالمعلومه؟ هذا بيدفعني اني ارجع اسال واستفسر لحتى الاقي الشيء المطلوب. هلا شلون ممكن انا ابني السكرينز والريبورتس والفورمز؟ ممكن ابنيهم بشكل بسيط من خلال التفاصيل تبعت كل بند من البنود. لما بعرف ايش تعريفه وايش طوله لكل بند بنود بقدر شوي شوي ببني الفورمز، ممكن ابني الريبورتس. Arrange the elements in a pleasing and functional way using design guidelines and common sense. معناتها انا بيساعدني على حط العناصر. انا لما بكون في عندي داتا ديكشنري وبعرف ايش الغايه من ريبورت ما مثلا، هذا بيساعدني على ترتيب عناصر الريبورت، غير لما بكون مطلوب مني يقول لي يطبع كذا وكذا وكذا. لما اكون بعرف كل عنصر ايش طوله وايش الغايه منه والتقرير العام ايش الغايه منه، هذاك الوقت هذا بيساعدني
على صياغة هالتقرير هذا. repeating groups become columns. بعض الأشياء المكررة بتصير عبارة عن، بيساعدني كثير بالديكشنري إنه أذكر والله كذا كذا هذا مكرر، أو ممكن تبقى بتعرف صيغة معينة مشان نذكر إنه معلومة مثلا مشتقة ولا معلومة مكررة ولا معلومة اختيارية إلى آخره. Structural records are grouped together on the scriptboard of form. الشغلات العناصر المجموعة كلها تضم structure، هذول لما بعرضهم عادة بعرضوا كله كمان مع بعضهم بعض، ما بعرض كل معلومة لحالها. هذا بيساعدني كمان في بناء الداتابيز مثل ما نعرف. إذا كان شغلي أنا عندي في معلومة بعرف إنه والله كل طالب بيجي باخذ اسمه واسم أبوه وخاله وبعدين طالب ثاني اسم أبوه اسم إلى آخره، هذا بيساعدني أسوي كمان جداول وأسوي أتخيل الداتابيز وأسطرها وأعملها. هلا في ممكن ملاحظات كل العناصر الأساسية غير مشتقة الصادرة عن عملية جملة تكون داخلية زي مهم. ليش؟ بيزكس، يعني معلومات بيزكس لازم تدخل تطلع معناتها. مهم؟ أخذت أنا والله ريكورد هوية الطالب، لازم أرجع هوية الطالب، ما ممكن أخذها وأحتفظ فيها. أو ممكن صورة عنها بس بدي أرجع معناتها. يعني الشيء إيه؟ يعني قصدي أنا أخذت الصورة عن الهوية، أخذت المعلومات، إيش بدي أسوي بعدين بالصورة؟ بحتفظ فيها، معناتها أنا بحتفظ فيها ضمن السيستم، بس أنا كعملية ما بحتفظ فيها. بحطها وين؟ بحطها في مخزن معطيات مثلا. العنصر المشتق يجب أن يكون خارجا على الأقل لعملية لا يكون هو دخلا لها. نحن ماذا ما نقول؟ عرفت أحد العناصر أنها مشتقة، معناتها هذا لازم يكون خرج لعملية من العمليات حتى يحسب. مهم؟ العناصر الموجودة في التدفقات الداخلية أو الصادرة عن مخزن المعطيات يجب أن تكون معرفة فيه. مخزن المعطيات ما ممكن أسحب منه شيء مو موجود بالأساس فيه. هذا من ذلك شيء. لا، في شغلات كثيرة ما ببين معي إلا إيمات أثناء التنفيذ. يعني المعلومات كلها الواحد بيقول بالأول إيه ليش أنا بتعذب وأسوي داتا ديكشنري، لكن لما بيجي بنفذ هذاك الوقت فعلا بحس بالريع. هلا ممكن نستخدم الداتا ديكشنري لبناء الاكس ام ال. تتذكروا ايش هو الاكس ام ال او ايش هي لغه الاكس ام ال؟ الاكس ام ال قلنا نشرحها بشكل مبسط، هي لغه بسيطه جدا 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 لكن مهمه جدا جدا جدا. ابدا، هي لغه ما في ابسط منها وبنفس الوقت مهمه جدا. ما لا بسيطه وما فيها يعني هي فكرتها في بساطه. ايش هي فكرتها؟ مثل ما حكينا سابقا، مثلا انا عندي تطبيق بالانترنت، هالتطبيق هو عباره عن ايش؟ صيدليه. اي واحد بده دواء بدخل عندي عن طريق الصيدليه بشتري. واحد ثاني كمان عنده صيدليه، واحد ثالث عنده صيدليه، واحد ثالث رابع طبيب. الطبيب بده ادويه كمان يسوي برنامج. هالبرنامج هو مشان يقول انه الدواء اي دواء بحاجه له مريضه. كل مريض بقول له انا عندي مرض فلاني، بقول له انت عندك بحاجه للدواء الفلاني. وفي كمان مخزن ادويه يوزع ادويه، الزلمه بيصدر كمياتها هي من هالدواء هذا وهالدواء. هلا بالاساس قبل سابقا كان كل واحد عم برمج، طبعا اللي برمج لهذا غير اللي برمج لهذا غير اللي برمج لهذا، فكل واحد حط معلومات مختلفه لتوصيف الدواء. شلون يعني؟ يعني واحد حط حقل سماه اسم الدواء، حط له 20 حقل. حط شيء اسمه مصدر هذا الدواء، حط له 30 حقل. حط شيء اسمه الدولة التي تم فيها تصنيع هذا الدواء، حط فيها 70 حقل. حط كذا. هلا نجي على الثاني عنده غير شيء. أول حقل ما حط فيه الدولة التي فيها مصدر الدواء، حط مثلا أسباب استخدام هذا الدواء وحط لها مثلا 100 حقل. مصدر هذا الدواء حط لها 25 حرف مخالف للاول، لان كل واحد عم يشتغل لحاله. كل واحد. فهلا هذا وين المشكله؟ هلا هون اذا انا كطبيب بدي اقول له للصيدلي اعطيه لمريض الدواء الفلاني، ما في حل الا لا يا بدي احكي معه بالتليفون يا بدي اكتب له رساله. السؤال هل تقدر الداتابيس تبعيتي تتواصل مع الداتابيس تبعيت هذا؟ لا، لاني مختلفين. الشيء الوحيد بس اذا سوينا ملف لتوصيف الدواء، قلنا هذا الملف اذا في هيئه ما
او نحن كلنا اتفقنا على صيغه معينه. هالصيغه ان لازم الدواء يكون مكون اول شيء من اسم الدواء، ثاني شيء من الشركه المصنعه، ثالث شيء من الاسم التجاري، رابع شيء من الاستطبابات، خامس شيء من الاعسار الجانبيه، سادس شيء متى ما اتفقنا على هالشيء ايش بصير فينا؟ وحطيناه بملف التوصيف بنحطه بملف اسمه XML. هذاك الوقت حي واحد فينا بالداتا بيز تبعيته بيحاول يتقيد بهالXML، بيحاول يتقيد فيه، واذا ما تقيد فيه لما بده يطالع الملف، لما يطالع المعلومات بيحاول الصيغه باي صيغه بصيغه الXML. هذاك الوقت صرنا كلنا مع بعضنا نتواصل مع كل انحاء العالم. لاحظ هذا الكلام بيسبب لنا سهوله هائله في التعامل مع كل انحاء العالم. ليش؟ لان احنا متفقين على الملف XML. معناتها تستخدم الXML لتبادل المعلومات بين الفعاليات التجاريه المختلفه، تحل مشكله التشارك على المعطيات من قبل اشخاص يستخدمون نظم برمجيه وحاسوبيه واداره قواعد معطيات مختلفه. يمكن تحويل وثائق XML الى اشكال خرج مختلفه. XML هي اسلوب لتعريف وترتيب وترجمه، معناتها بنعرف وبنرتب وبنفلتر وبنترجم معطيات الى لغه معطيات عالميه يمكن استخدامها من قبل ايا كان. يمكن انشاء وثائق XML انطلاقا من قواعد معطيات او برامج او تكتب مباشره او برنامج خاص بكتابه. معناتها XML هلا قواعد معطيات راسا بتقول لك ولد انا ملف XML انطلاق من قواعد المعطيات نفسها، يعني بتحول قاعده المعطيات الى ملف XML. او برامج، ممكن في برامج تكتب هالشيء هذا او في برامج خاصه لكتابه. على حال هي بسيطه جدا. ممكن معجم المعطيات يشكل بدايه رائعه مشان ايش؟ مشان نولد ملفات XML. معناتها the data dictionary is an ideal starting point for developing XML content. A standard definition of the data is created using a set of tags that are included before and after each data element or structure. هي مكونه من تاجات مثل لغه HTML. تعرفين لغه HTML؟ فشلون بحط تاج مثلا بقول الهيد والهيد البادي الى اخره. نفس الشيء هون نفس الاسلوب بس شو؟ XML. ايوه مختلفه شوي، وهدول في تاجات انا بخترعهم، يعني ما ضروري هدول يكونوا والله معروفات سابقا. XML elements may also include attributes، معناتها بحط فيها مواصفات. XML document tends to mirror the data dictionary structure، فهو شكل اخر، طريقه اخرى لتوصيف المعطيات، صوره اخرى من الداتا ديكشنري. مثال هون سوينا مقارنه بين الداتا ديكشنري وبين XML. بنلاحظ هون باليسار بالداتا ديكشنري حيطت انا انه في عندي نيم، حطيت بوليت كاستمر، ان الكاستمر في عنده شيء اسمه نيم، وفي عنده شيء اسمه ادرس، اسم وعنوان وكارنت بالانس والمصاري حاليا اللي معه، واوردر انفورميشن كمان محطوطه. هي معناتها اختياريه مو هيك؟ ما هيك اللي محطوطه بين حصتين، والبيمنت. طيب هلا نجي بالاكس ام ال بنلاحظ بنشوف شيء اسمه كاستمرز، في شيء اسمه كاستمر. بنلاحظ بالنهايه كمان في شيء اسمه كاستمرز، هي التاج، معناتها هذا الملف كله له علاقه بالكاستمرز. هون عم بعرف كاستمر نمبر هو كذا. بنلاحظ كاستمر نمبر معناتها ان الكاستمر بالاساس كاستمر في له رام، والنيم تايب يساوي كذا، معناتها انا في شيء اسمه فيه حقل اسمه كاستمر، فيه حقل اسمه نيم، فيه حقل اسمه لاست نيم، فيه حقل اسمه فيرست نيم. اهلا وسهلا، الله يفتح. في شيء اسمه فيرست نيم، في شيء اسمه ميدل نيم. بنلاحظ هون لما عرفت الكاستمر قلت فيه له نيم، لكن نجي على النيم نفسه ايش فيه النيم؟ النيم فيه من لاست نيم وفيرست نيم وميدل نيم، وميدل نيم ممكن يكون ما موجود. بنلاحظ معناتها هذا الكلام هو تطبيق الاكس ام ال صاير، يعني تطبيق لمين؟ للداتا ديكشنري. يعني اللي عنده هذا اللي على اليسار بيقدر يستنتج كيف لازم يكتب هذا الملف يلي من على اليمين، ولو ما كان بالمية بنفس الترتيب. يعني مثل هون نحن عند الكاستمر عم نقول اول حقل فيه النيم فيه 3 حقول، بينما راسا ذكرنا 3 حقول مباشره، ان اللاست نيم والفيرست نيم والميدل نيم. ماشي الحال؟ وهكذا. معناتها هي الاكس ام ال. هلا الاكس ام ال بقدر بسوي ملفات موحده، وهي ملفات موحده ما ضروري تكون مكتوب فيها، يعني بس بكتب انه الكاستمر لازم يكون مكون من النيم ومن الادريس كذا، بدون ما احكي عن كاستمر معين، ما بدي احكي عن كاستمر معين. هالملفات العامه بتحدد الصيغه العامه، ما ضروري تحكي عن اشخاص محددين، اسمها DTD. معناتها هي ملفات تبع الاكس ام ال
لكن هي اعم من ملفات اكس ام ال. تستخدم للتاكد من ان محتويات اكس ام ال صحيحه. شلون يعني صحيحه؟ يعني مظبوط صحيح. فانا بكون بتاكد هذا الملف دي انه المعطيات اللي طالعه بهالملفات الملف الاكس ام ال فعلا بتوافق مظبوط للربط اللي بيتاكد من الترتيب. فهذا ملف عام، هذا ما بحط فيه اسم مستخدم معين، لا بس بقول انه الكاستمر لازم يكون له فيرست نيم، لازم يكون له لاست نيم، لازم يكون له ادريس، لازم يكون له كذا وهكذا. هي مثال على شو اسمه الدي document type definition for the customer XML document. نلاحظ هون بقول document type عندي customers هي عباره عن customer زائد يعني اكثر من customer، في زبون اول، زبون ثاني، زبون ثالث، هيك معناتها الزائد هون. يعني الملف نفسه ما بحط فيه دواء واحد، انا بحط فيه اكثر من دواء. هلا كل دواء منهم، كل دواء بده يكون فيه الكاستمر شكل واحد، يكون في عنده في له نيم وفي له ادريس، في له كارنت بالانس وفي له اوردر وهكذا كل واحد منهم. طيب النيم لازم يكون مكون من لاست نيم وفيرست نيم وميدل نيم، وهذا وراء اشاره استفهام. اشاره استفهام معناتها اختياري، ممكن يكون موجود او ما يكون موجود. هذا كله بناخذه من داتا ديكشنري، ممكن ناخذه من داتا ديكشنري. الفيرست نيم هلا هون بحكي اكثر عن نوعه، بي سي داتا. البي سي داتا هو نوع معين من وهكذا. معناتها انا بنلاحظ انه الداتا ديكشنري ساعدني بال100% على شغل هالكلام هذا. اكس ام ال هالكلام كثير مهم حاليا بالنسبه لنا. الطالب اكثر بيحتاج تعريف محتوى وكتابه اكس ام ال تتضمن هدول الاكس ام ال سكيمات، يعني شلون لازم يكون ترتيبا لوظيفه الاكس ام ال، عددا محددا لتكرار كل العنصر، وكمان نوع المعطيات من العنصر. A more precise way to define the contents of an XML document includes exact number of times an element may occur, includes type of data within elements. XML طبعا اختصار ل Extensible Markup Language. كمان هو يعني مثال ما ناخذه حاليا. هلا بنبدا بشكل سريع بالدرس التالي. اليوم في شغلات عامه بس حلوه، يلي هي عن اليو ام ال. فراح نتذكر اول شيء مفهوم الاو او بي، وهذا بجوز ياخذ معنا شويه وقت، بس هذا ضروري نحن كناس بنشتغل بالمعلوماتيه نعرف كيف تطورت مثلا لغات البرمجه لو وصلنا للشيء اللي وصلنا. لان الاو او بي هي مو بس هلا كثير من الناس بيجوا بيشوفون بيقولوا والله نحن عم نشتغل بالجر، بس بالشغل بالجر مثل بشتغل بالسي، ما كثير بتفرق، ما في عقليه وراها، في شيء اسمه له علاقه بالتحليل. كثير ناس تغفلوا في كتابه البرامج. راح نحكي عن اليو ام ال. اليو ام ال كمان بدنا نعرف كمان استخدام التحليل في عدد كبير من المخططات. في الكلاس دايجرام، عندي اوبجكت دايجرام، عندي كلاس دايجرام شلون بنحولها الى اي ار دي، الباكجينج، عندي يوز كيس موديلينج، يوز كيس دايجرام. كلهم هدول حكينا شوي عنهم بالبدايات، حكينا اشكال بسيطه لكن رح ناخذ بالتفصيل. في شيء اسمه اكتيفيتي دايجرام، في شيء اسمه سيكونس دايجرام، في شيء اسمه كوميونيكيشن دايجرام، وكيف نحن بنحلل باستخدام يو. بس نحن خلينا نتذكر او بي هي اختصار لاوبجكت اورينتد بروجرام. ايش رايكم كيف نحن بامكاننا نترجمها؟ هل نترجمها البرمجه غرضيه او هدفيه او شيئيه او كائنيه التوجه، ولا البرمجه الموجهه نحو الغرض او نحو الهدف او نحو الشيء او نحو الكائن، او البرمجه الموجهه نحو الاهداف او الاشياء او الكائنات؟ هي المشكله انه بنشوف كثير من الكتب ترجموا كيف ما بدهم، مع ان الترجمه خصوصي لما بترجم العنوان هذا بيأثر كثير بالشخص لانه بيعطيه فكره عن المحتوى بالضبط. ففي ناس بيقولوا انه البرمجه كائنيه التوجه مثلا. هلا هذا الكلام بيخربط له شوي عقله للقارئ، لان المقصود اوبجكت اورينتد بروجرامينج. اول شيء الاوبجكت ما ضروري يكون مفرد، بالانجليزي اوبجكت اورينتد ممكن يكون مقصود فيها اوبجكتس. اول شيء برمجه موجهه نحو الاشياء. شلون يعني البرمجه موجهه نحو الاشياء؟ البرمجه قبل
كان واحد يكتب برنامج ده يحل معادله من الدرجه الثانيه، يحل معادله من الدرجه الثانيه، لا يجمع عددين، لا يحسب راتب. كان البرنامج هو عباره عن فانكشن، عباره عن وظيفه. شوي شوي بالاو بي صرنا ما نوجه الهدف، ما نوجه نحو الوظيفه فقط، وانما نحو انا بدي ادمج هون مؤسسه مثلا، هالمؤسسه فيها صف، فيها شؤون طلاب، فيها كذا، فيها كرسي، فبأتمت بقول بحاول الاقي تعبير برمجي مقابل للكرسي، وظائف تبعت الكرسي. في عندي مكيف، الوظائف تبعت المكيف. وهذا من خلال الاو بي صار بامكاننا نسوي. ليش؟ لانني بالاو بي بسوي ادمج بتضل ثابته. يعني انا عندي بدي ادمج الجامعه، في عندي واحد اسمه موظف، فبجي بحاول امثله. شلون بمثل الموظف؟ الموظف بمثل من خلال البارامترات، الاشياء الخاصه المتعلقه فيها، اللي هو اسمه مثلا، واللي هو رقم تليفونه، يلي هو راتبه، يلي هو موقع عمله، هي كلها بارامترات خاصه فيه. والوظائف اللي ممكن يقوم فيها، يمكن هو يقوم بعمليه توقيع، يمكن هو يقوم بعمليه حساب رواتب، يمكن هو يقوم بعمليه تصحيح، هي كلها عباره عن وظائف. معناتها انا صرت احاول بالاو بي ايش اسوي؟ الاقي محاكاه للاشياء الموجوده حقيقه. فانا من النوع اللي بفضل بقول البرمجه الموجهه نحو الاهداف او نحو الاشياء، نحو الاشياء اللي موجوده حوالي. انا ايش هدفي؟ ابرمج هالمؤسسه فيها كذا وكذا، بروح على الرسم بوصفهم بالكود البرمجي. إذا بنتذكر الاو بي بنشوف مثلا هالمسألة الصغيرة: يستطيع الزبائن بأحد البنوك أن يفتحوا أنواع مختلفة من الحسابات البنكية، حيث يمكنهم إيداع الأموال وسحبها أو تحويلها بين الحسابات. هون بنلاحظ مثل ما خططنا بالدي اف دي، لما خططنا بالدي اف دي قلنا الأسماء دائما مرشحة لحتى تكون عبارة عن، عندي الأفعال هي رح تكون بروسيسز، وهيك تذكروا الافعال بروسيسز او المصادر. وهون بنضيف كمان انه الاسماء قد تكون عباره عن كلاسات، كل شيء اسم ممكن يكون كلاس، وكل شيء. فلذلك انا ممكن يكون في عندي شيء اسمه كلاس اسمه الزبون، وممكن يكون في عندي شيء اسمه الحسابات، وممكن يكون الاموال، بس ما بنعرف، نشوف بجوز يكون ايه. ممكن يكون ايداع، هي وظيفه، ممكن تكون هون ميثود، طريقه مثل بروسيس. ممكن يكون سحب الاموال، ممكن تحويل الاموال. كلمه ايداع هي ديبوزيت، وكلمه سحب هي ويثرو. عشان هلا بنستخدمها. لاحظوا هذا الكلام ممكن نحن نكتبه باسلوب البروسيجرال ابروتش، طريقه التقليد، الطريقه السابقه في البرمجه. كنا نقول انا في عندي عمليه اسمها ميك ديبوزيت، يعني بوليان عفوا، ميك ديبوزيت يعني اجي بعمل مثل ما حكينا هون، بسوي عمليه ايداع، فبحط رقم الحساب اللي بدي اودع فيه وبحط الكميه. مهم هذا البرمجه العاديه، سويت بروسيجر، البروسيجر حطيت رقم الحساب اللي بدي اودع. طيب الشيء الثاني ويثرو، السحب، كمان حطيت رقم الحساب وحطيت كميه المبالغ اللي بدي اسحب. وكان كنا نقدر نعرف بلغه السي مثلا شيء اسمه structural account، يعني structure هي بنيه. هالبنيه بقول فيها كاركتر، اسم الشخص، وفيها رقم حسابه، وفيها المبالغ اللي عنده حاليا، وفيها account type، نوع الحساب. وكان عندي شيء يصير في عندي مثل ما لاحظنا، نرجع معناتها انا في عندي عمليه عامه هي عمليه ايداع، وفي عندي عمليه عامه اسمها عمليه سحب، وفي عندي ملف. هالملف اسمه حساب الشخص الاول، حساب الشخص الثاني، حساب الشخص الثالث، حساب الشخص الرابع. الشخص الاول ايش فيه حسابه؟ هي كلمه اكونت واحد، فيه اسمه، فيه رقم حسابه، فيه الرأس تبعه الى اخره، ونوع حسابه هل هو طويل الامد، هل هو مع فائده بدون فائده. وبعدين بيجيني بملف اسم الشخص الثاني وحسابه الى اخره، بعدين اسم الشخص الثالث وحسابه والمصاري اللي عنده ونوع الحساب، والرابع. معناته عندي ملف طويل فيه ايش؟ فيه هالستراكشر، فيه حساب الاول حساب الثاني. وفي عندي طريقتين عامتين، الاولى هي اسحبي من حساب فلان، فبتجي على حسابه تسحب منه مصاري، تاعي حساب فلان تسحب منه مصاري. هي برمجه. معناها هون بهالبرمجه بنركز على الاجراءات التي تطبق على العمليات، ولكن المعطيات مشتركه بين الاجراءات بلا حمايه. ايش معنى هذا الكلام؟ يعني هذا الاجراء يلي اسمه withdraw، السحب،
هذا ممكن يتعامل مع هالحساب او هالحساب او هالحساب او هالحساب. معناتها الشخص اللي بيتحكم بالويدرو بيقدر يخربط كل الملفات، مو هيك؟ بينما هي الطريقه البروسيجر. الطريقه البروسيجر نحن بنركز فيها مثل ما قلنا على على العمليه، انه يا بدي احط انا حساب يا بدي اسحب. فلذلك البرنامج تبعي ما بيقدر يشوف فعليا الشخص اللي عم بيودع، ولا بيقدر يشوف الشخص اللي عم بوضع له عم بحط له المصاري، ولا عم بيشوف عمليه النقل من حساب الى حساب. هو بيشوف النقل لكن ما بيركز كثير على الحساب الاول والحساب الثاني، بالنسبه له هدول كلهم معطيات. بينما بالبرمجه غرضيه التوجه ايش بصير؟ صار التركيز الاساسي هو على الاشخاص نفسهم. هذا الشخص فلان له حساب فلاني، والشخص فلان له حساب فلاني، كل شخص له حساب، وهالحسابات هي بقدر من خلالها اسوي عمليه التحويل. فصارت عمليه التحويل هي مرتبطه بالشخص هذا واللي بيقدر يسويه على الحساب هذا. ما بقى صارت شغله عامه بسويها من اي شخص لاي حساب. معناتها اوبجكت اورينتد حقيقه هي بتفتح، بقدر بشوف الاثنين، بصير في عندي هذا معرف، شخص معرف، والحساب تبعه معرف، هذا هو اوبجكت وهذا اوبجكت، وفي بيناتهم عمليه بيقوم فيها ربما هذا الشخص بيقوم في هذا الشخص لحتى يحط ضمن الحساب الفلاني. هلا هذا ما بيقدر يحط ضمن الحساب الفلاني الثاني، بيقدر يحط ضمن الحساب الاول، لكن بيقدر يحول من الحساب الاول الى الحساب الثاني. هذا الشخص الثاني نفس الشيء بيقدر يسوي نفس الاعمال، لكن مو على حساب، مو على هذا الحساب، وانما على الحساب اللي خاص فيه. هذا هو الفرق بين او بي وبين البروسيجر. معناتها بالنسبه لي بدل ما كانت الاشخاص ورصيدهم وحساباتهم عباره عن ارقام فقط مخلوطه مع بعضها، صارت لا، صارت مميزه. صار الشخص نفسه هو المميز، وصار الحساب تبعه مميز، وصار المبالغ تبعيته كمان مميزه. هي معناتها انا صرت بقول له الحساب اللي هو اكونت بقدر من خلاله بسوي عمليه سحب، وبقدر بسوي عمليه ايداع. طبعا هي ايداع وهي سحب، وبقدر بسوي عمليه تحويل. ونتذكر كمان في شيء اسمه مفهوم الانكابسوليشن. ايش كان الانكابسوليشن؟ كبسوله يلي هي مثل الحبه مغلف. انكابسوليشن يعني تغليف. ايش المقصود بالتغليف؟ يعني انا الطرق انا بقدر بسوي بقدر بسوي اسلوب بحيث بقول له للشخص انا عندي بنك فتحت له حساب، بقول له استخدم انت طريقه الايداع عن طريق الانترنت، بقدر استخدم طريقه السحب، بس هو بيعرف شنو عم يصير السحب جوا؟ ما بيعرف. فهو بيعرف الطريقه من برا لكن ما بيقدر يعرفها من جوا. هذه كانت تغليف العمليه الحقيقيه. وهذا بيتم من خلال بعض، مثل ما بنعرف عن كل كلاس، هذا كلاس الاكونت مثلا فيه قسم الاتريبيوتس وقسم الميثودز. فهون نحن عم نعرف، عم نقول له العمليه اللي اسمها بوبليك، معناتها عمليه مين ما كان بيقدر يسويها. العمليه اللي هي عمليه ايش؟ عمليه الايداع وعمليه السحب. بينما معرفه المبلغ الموجود هذا بسوي برايفت. برايفت يعني مين ما حد بيقدر يعرف. بينما هي ممكن نستخدمه مباراه الكلاس. مباراه الكلاس ممكن يجي زبون يقول انا بدي استخدم ويدرو، بس ما بيقدر يعرف من برات الكلاس الا عن طريق ايش؟ عن طريق هالطريقتين هذول. هلا هدول طريقتين بامكانهم يضيفوا او ينقصوا من الحساب. لكن يجي واحد من برا، يعني شغله حلوه انه صار هذا مثل معبر، هالطريقتين صاروا معبر لمين؟ لهم. هدول الباب تبع البيت. انا عندي كلاس هو البيت. هالكلاس له فتحتين، طريقتين، هن الويذرو عندي الديبوزيت. هلا اذا واحد من برا اجى حاول يطلع ايش هي قيمه البالانس ما بيقدر يعرف. لكن اذا واحد استخدم طريقه الويذرو ممكن يغير قيمه البالانس، وممكن اذا استخدم ديبوزيت ممكن يغير قيمه البالانس. طبعا فلذلك نحن بنحط له كلمه سر، يعني هدول مو بس هيك بسيطات، هدول عاده بحط معهم كلمه بارامترات ما بتقدر تنفذ العمليه الا عن طريق ايش؟ كلمه السر. بس الشيء الحلو هون معناتها هي القيمه صارت ما حد بيقدر يعدل فيها من برا. ما دام سويت هالصندوق الناس بتقدر تعدل فيها هي فقط الويزدرو والديبوزيت. هاي الطريقه بتفيد في بروتكشن
بروتكشن معناتها حمايه، ما حد يقدر يغير الحساب الا عن طريق الطرق المشروعه. الشيء الثاني هو الكونسيستنسي. ايش معنى كونسيستنسي؟ تماسك. تماسك يعني ما والله بتيجي طريقه بتغير الحساب وبجي ثاني يوم بكون هذا طريقه من خارج الكلاس غيرت الحساب. بكون انا حطيت مليون ليره، بعد ثاني يوم بشوف في واحد دخل من عنده مو خلال اسمي لحتى يعدل فيها، فتتم المعلومات متماسكه وبتسمح ايش؟ بالتغيرات. اوكي. ايه تفضل. معناها نحن بالاو بي الشيء اللي صار عندي، صار بدل ما كنا نتعامل مع اشياء عامه خياليه، صرنا نعرف في عندي كلاس وفي عندي اوبجكت. الاوبجكت هو اشتقاق من الكلاس، فاقول والله عم اتعامل مع جودي ولا مع داريا ولا مع جين ولا مع بريتاني. صرت اتحدد يعني، وهذول كلهم بينتموا للكلاس اللي اسمه غير، كلهم هذول بينتموا للكلاس اللي اسمه بنت. بقدر بتعامل مع الشخص نفسه، بيصير له ايدنتيتي. راح نوقف هون ونكمل ان شاء الله في المحاضرات القادمه.